ايه الفرق بين الرغيف ده والرغيف المفقع او الرغيف العادي؟ ده حضرتك اول حاجه ربنا مش لما مؤاخذه شايفنا ان احنا بنعمل ايه، ده لازم الضيق بتاعه يتنخل. تمام. اول حاجه عشان اللي انا باكله لازم اكله للزبون. تمام. ما كانش حاجه لما مؤاخذه الطعم كمان مفيش منه. تمام. الطعم مفيش منه. حاجه نفس كده. بس هو اللي فارق ان ده على طاقه. طيب. وايد. اسمح لي بس نبعد شويه عن موضوع العيش واسالك، كان ربنا سبحانه وتعالى من 16 سنه اداك هديه. كلمني عن هديه ربنا ليك يا عم محمود. اول حاجه ربنا ادهاني ازاي، انا عملت ايه؟ انا كنت خدام امي. اول حاجه. تاني حاجه كنت خدام ابويا. الهوب لقيته اداني الاحلى هديه. كلمني بقى عن هديه ربنا. الهديه دي جت من هنا، كانت الدنيا سودة معانا قبل ما تيجي. كانت الدنيا وحشه جدا معايا، والشغله بتاعتنا دي اشتغل يوم وانام 10، اشتغل يوم وانام 10. حبيت ان انا اجيب شويه عيش وابيعهم بعد ما انا فران وبخبز وصنايعي، ولو اشتغلت بس خلاص الصحه برضو 63 سنه كتر خيري، داخل في 64 سنه. الله اكبر. كتر خيري برضو ان انا بعمل شويه عيش زي دول وبعرف ابيعهم احسن ما مدي ايدي. طبعا. احنا ما بناخدش حاجه من حد.